مساء الخير، مساء الفن، مساء الإبداع، مساكم معنا غير في حديث السوسنة. كل عام وإنتو بألف خير يا رب، أعيد فطر سعيد. كل عام والملك والوطن والشعب بخير وصحة وسلامة. كل عام وهالأزمة تعدي على خير يا رب، ويرجع يلتم الأحباب من جديد. ومع هالعيد تعودنا نعيد على الأهل والجيران، وريحة الكعك تملي الحي، وصوت الحجات وهم يردوا على أولادهم وأحفادهم يعلى في المكان. اتصال من مغترب يفرح أهله بهالعيد ويروي شوقهم إله. وبالمسجد تعلى التكبيرات ويصير الصغار يرددوها ليقلدوا فيها الكبار. صح السنة عيدنا غير، بس رغم هيك شدة وبتزول. وإن شاء الله العيد الجاي بتكون طقوس العيد يلي متعودين عليها رجعت، وهالشدة زالت، والحياة ازدهرت. فكل عام وإنتو أهلنا وأحبابنا، كل عام وإنتو بخير. ما بين الفن والعادات والتقاليد، ما بين الأسرة والمجتمع ونظرتهم للفن والفنان، وقد إيه ممكن للأسرة إنها تأثر على موضوع الفن بالنسبة للفنان. هل الفنان إنسان خارق للطبيعة، أو إنه إنسان أكتر من عادي مثله مثل باقي الناس، واجه بحياته صعوبات وتحديات ليوصل لهدفه؟ هل بتلعب أسرته دور بإنه يستمر بفنه وبتأثر على اللي بيقدمه في حياته ومسيرته الفنية؟ ومدى صحة مقولة وراء كل رجل عظيم امرأة، ووراء كل امرأة ناجحة رجل؟ حلقتنا اليوم فريدة من نوعها، ومعنا فنان مميز جدا محبوب من الصغار والكبار. خلونا نرحب سوا بصاحب الحنجرة الذهبية، مراد شريف. مساء الخير، كيفك مراد؟ شو أخبارك؟ يا مسا النور والسعادة والمسرات، أهلا وسهلا. كل عام وإنت بألف خير يا رب، عيد سعيد عليك وعلى أسرتك الكريمة. وانتم بخير وصحة وسلامة، وإن شاء الله جميعا من العايدين. والله يتقبل طاعاتنا وطاعاتكم، اللهم آمين. مراد، شو بيعني لك الفن؟ سألتي عن عظيم. الفن في البداية، الفن كان مجرد ميول وهواية وشغف، ولكن هالشغف هذا تطور، ومع صقل الموهبة وتقديم هيك خوض العديد من التجارب في شتى المجالات، صار جزء من شخصيتي، يعني شيء لا يتجزأ، يعني جزء لا يتجزأ عني. فحياتي كشخص اختلطت بحياتي كفنان، صار جزء من حياتي الطبيعية، ومتأقلم معه ولله الحمد. أنا بعرف إنه عملك مع فئة خاصة من الأطفال. احكي لي واحكي للجمهور قد إيه في ترابط ما بين الفن يلي بتقدمه وعملك مع ذوي الاحتياجات الخاصة. نعم صحيح. أنا خريج الجامعة الأردنية، بكالوريوس في التربية الخاصة، وأعمل منذ ذاك الحين يعني في مجال الاحتياجات الخاصة كمدرس للأطفال ذوي الاحتياجات الخاصة. في البداية بدأ الأمر كتخصص عادي، يعني أي طالب خلص توجيهي أو اللي هي الثانوية العامة وحاب أشتغل في التخصصات الإنسانية، يعني ما كنت حاب أدخل التخصصات العملية والمؤسسية، إدارة أعمال والأشياء هاي والمحاسبة. حاب التخصصات الإنسانية، فكان هالتخصص أمامي. لما طرح علي حبيته، وتعايشت معه، درسته بكل شغف وحب بصراحة. ولما اشتغلت فيه حبيته أكثر، حبيت هالأطفال الرائعين البريئين، يعني كثير كانوا يريحوا نفسيتي، يشيلوا عني من أعباء الحياة وهمومي، أنسى حالي عن جد، يعني أنسى حالي وأنا معهم. وبالتأكيد حكيت لك الفن جزء من شخصيتي. في عملي أو في دراستي بالجامعة الأردنية، كان أكثر شغلة علقت في ذهني كوني مغرم بالفن. المعلم فنان في تخصصه، فنان في توصيل المعلومة، فنان في اختراع الوسيلة. فيعني هالشي كان عالق في ذهني. غنيت مع فرقة الجامعة الأردنية، كورال الجامعة الأردنية 3 سنوات تقريبا. تعلمت واكتسبت الكثير من المهارات الفنية في هالمجال. والحمد لله عملت على التعلم الذاتي، ولا زلت أعمل بفضل الله. كل ما وصلت إليه في الهندسة الصوتية، في التوزيع الموسيقي، في الإخراج والتصوير والمونتاج، كان بفضل الله. التعلم الذاتي عفوا.
فوظفت كل هاي المهارات في خدمة هؤلاء الأطفال. عملت لهم كثير أشياء، حاولت أخليهم هم ينتجوا، يكونوا هم النجم مش أنا، في الفيديوهات، في الأغاني اللي عملت لهم إياها. يعني كانت على مستوى الكويت، لأنه طبيعة حياة العملية هون في الكويت، فكانت على الصعيد المحلي الداخلي، يعني خصوصا للمدرسة، يمكن ما خرجت للأعيان، ولكن فئة رائعة. العمل في التربية الخاصة عمل رائع وجميل، ومن يعمل به ثم يغادر هذه المهنة يفتقدها كثيرا. وبالتأكيد أختي دعاء، انضمامي لقناة طيور الجنة بسنة 2012 عزز هالجانب أكثر وأكثر. خلى طلابي بيشوفوني في أكثر من مكان، بيشوفوني في البيت على التلفزيون، طلاب آخرين لما بنكون في فعالية عامة لمجموعة مدارس بيشوفوني الطلاب مدرسينهم. وبالتأكيد اختلاطي بأطفال العالم، كون القناة عالمية وذات شهرة واسعة، خوض بعض التجارب والحفلات والمهرجانات الكبيرة مع القناة في العديد من الدول العربية، كان له كله أثر بالغ الأهمية. يعني عملي الفني وعملي مع الأطفال قبل انضمامي لطيور الجنة يختلف تماما عن عملي معهم بعد انضمامي لطيور الجنة. كثير تعلمت أشياء، اختلاطي بالمخرجين وبالمهندسين وبالموزعين جميعا بوجه لهم الشكر، طور كثير من مهاراتي. برضو تواصلي مع شريحة أوسع على صعيد عالمي كان لها أثر كبير، وهذا كله توفيق من رب العالمين. شو حابب تسمعنا ببداية سهرتنا لليوم؟ والله بما إنه الدنيا عيد ولكل مقام مقال، حسمعكم شيء للعيد، ولكن حسمعكم شيء جديد. يعني ما حسمعكم شيء من الأشياء اللي بتعرفوها عني أو اللي تذاع على قناة طيور الجنة أو على قناتي على اليوتيوب. بما أني موجود في الكويت، حسمعكم شيء من الفلكلور الكويتي للفنان عوض الدوخي، أغنية للعيد اسمها باركوا يا أحباب، على مقام الرست. باركوا يا أحباب، الفرح لذ وطاب. باركوا يا أحباب، الفرح لذ وطاب. اليوم يوم العيد، بالعيد نغني نشيد. اليوم يوم العيد، في العيد نغني نشيد. ردوا علي أحباب، ردوا علي أحباب. باركوا يا أحباب، الفرح لذ وطاب. باركوا يا أحباب، الفرح لذ وطاب. اليوم يوم العيد، في العيد نغني نشيد. اليوم يوم العيد، في العيد نغني نشيد. ردوا علي أحباب، ردوا علي أحباب. بصراحة أغنية جميلة وكثير بحبها، وتستحق إنها يعاد إحيائها. مراد، أنت رب أسرة، احكي لي قديه بتحاول تنسق ما بين فنك، عملك، كونك رب أسرة، وهل الأسرة بتأثر على الفنان ويلي بيقدمه الفنان؟ أسئلتك اليوم كلياتها على الوتر الحساس يعني. والله شوفي، بالدرجة أساسية فروق فردية، يختلف الوضع من شخص لآخر. الفن حكيت لك شغف
ويتطور فيصبح جزء من شخصية هذا الإنسان. فأولا الإنسان اللي بدها تكون أسرة مع فنان لازم تكون هي مهيئة ومستعدة وفاهمة شو اللي هي مقبلة عليه. والفنان نفسه بده يكون فاهم نفسه وعارف هل يستطيع أن يقود أسرة بالتزامن مع فنه. في حالة لا يستطيع، في حالة إذا كان يستطيع لازم يختار الإنسان الصح اللي يستحمل معه ويستوعبه ويتقبله. في حالة كان لا يستطيع في عنده حلين: إما أن يتنازل عن الفن ويصير إنسان عادي عايش لأسرته، أو يتنازل عن الأسرة، وسامحوني أنا رأيي حاد في الموضوع هذا، ويعيش لفنه. فالإنسان هو بيقدر يقرر بناء على فهمه لذاته. تكوين أسرة ليس بالمهمة السهلة. استيعاب شريك آخر وتقبل شريك آخر في جميع جوانب الحياة ليس بالموضوع السهل. تربية الأبناء ليست أبدا بالموضوع السهل. شخصيا يعني الأسرة أولوية، ولكن الفن جزء من شخصيتي ولله الحمد. بحاول أتأقلم مع هذا الموضوع، ولكنه متعب وعبارة عن مسؤولية مستقبلا. الأسرة مسؤولية كبيرة، والفن لما يكبر جمهورك أيضا مسؤولية كبيرة. يعني بيضطر الإنسان يظل على تواصل، يظل يقدم أشياء جديدة، أو إنه خلاص يعني يتوقف. شفت مرة فيديو بيحكي تعلم متى تغادر، يعني متى بيصير الوقت المناسب لأنك تنهي هذا العمل وتبدي أولوية أخرى. يعني ضروري الإنسان يكون عارف. إذن زي ما حكيت لك، الإنسان بده يكون فاهم نفسه. إذا كان قادر على المزامنة بين الأسرة والفن يختار الشريك الصح، أو إذا كان شاف أنه غير قادر عليه أن يختار بين الأسرة أو الإكمال في مشروع الفن. وكلاهما يختلف حسب الشخص، وكلاهما مهم. يعني لا بحكي أنه اللي بدل الأسرة وترك الفن خلاص خطأ، ولا بحكي أنه اللي بدل الفن وترك الأسرة مو حاب يتزوج وكون أسرة خطأ. اتنين صح، ولكن كل واحد حسب شخصيته، حسب طموحه بالحياة، وحسب هو شو بده. سامحيني يمكن وجهة نظري حادة، ولكن أنا ما بجامل في هاي الأمور. الموضوع مسؤولية ومو سهل. بعيدا عن جو الأسئلة، شو رأيك نلعب لعبة سوا؟ أوكي يلا. بدي أحكي لك حرف وتغني لي أغنية بتبلش أول كلمة فيها بهذا الحرف. جاهز؟ أفعليك طبعا جاهز. تمام، الحرف الأول. طيب خلينا نبلش بحرف الألف. أوكي. أردن أرض العزم أغنية الظبا، نبات السيوف وحد سيفك منبا. أردن أرض العزم أغنية الظبا، نبات السيوف وحد سيفك منبا. في حجم بعض الورد إلا أنه لك شوكة ردت إلى الشرق الصبا. أردن أرض العزم أغنية الظبا، نبت السيوف وحد سيفك منبا. الله الله، يا سلام عليك. طبعا طبعا. أوكي، الحرف الثاني. بدي حرف العين هلأ، خليني أصعب الموضوع عليك شوي. أوكي، هاي خليها بدون عود. عمان في القلب أنت الجمر والجاه، ببال عودي يمري مثل ملآه. عمان في القلب أنت الجمر والجاه، ببال عودي يمري مثل ملآه.
لو تعرفين وهل إلاك عارفة هموم قلبي بمن بر وما باه من السيوف أنا أهوى بنفسجة خفيفة الطول يوم الشعر تياه عمان في القلب أنت الجمر والجاه ببال عودي يمري مثلما الآه. الله الله عليك مراد، شو السبب أغنيك اليوم عن الأردن؟ أنا شايفة طبعا انت عارفة زي ما حكيت انا سابقا، انا مقيم بالكويت، اهلي واخواني بالاردن، وكل سنة بقضي الصيف كاملا بالاردن. فللأسف السنة هاي قدر الله انه ما نسافر بسبب الظروف الحالية، حظر التجول وتوقف الخطوط الجوية بسبب فيروس كورونا. نسأل الله ان يعافينا ويعافي الأمة من هذا الفيروس، وإن شاء الله تفتح المطارات. وعلى طول بدي أزور بلدي، بدي أزور أمي، بدي أزور إخواني، بدي أزور أيام شبابي وذكرياتي، الجامعة الأردنية. الأردن حياة، الأردن روحي، مشتاق لها بكل ما تعنيه الكلمة من معنى. شو أكتر الصعوبات يلي أنت كفنان ممكن تواجهها، خاصة إنه في ناس ممكن يحطوك بموقف حد يحكي لك غني كلماتي، دخلني معك على القناة، غني معي، شو ردك على هذا الإشي؟ كتير أكيد بصير معك. نعم صحيح، كثير من يظن أنا لديه موهبة، وممكن يكون عنده موهبة صحيح أو ما يكون مثلا، فبيحاول بشتى الطرق أنه يختصر المسافات، وأناشيده تغنى أو صوته يسمع أو وقد يتوجه للناس مثلا اللي من وجهة نظر أنه هذول الأشخاص عندهم نوع معين من الشهرة، أو قد يؤثروا بقرار قناة معينة، أو قد يضموا لجهة معينة. والله أنا شخصيا يعني الموضوع ما بيزعجني، بعذر هؤلاء الأشخاص، ولكن بطلب منهم أنه بنصحهم يكونوا عصاميين، يحاولوا يبنوا نفسهم بنفسهم قدر الإمكان، لأنه يعني الدنيا حاليا مزدحمة بالأصوات وبالفنانين. وسائل التواصل الاجتماعي متاحة، ما حدا محتاج حد عشان يفتح له قناة يوتيوب، أو يفتح له متصفح صفحة انستغرام، أو يفتح له صفحة فيسبوك. هذول الأشخاص أنا بوصيهم المحتوى اللي عندك حاول قدمه أنت، أو انتقي شخص مثلا زيك حابب أنه يغني مثلا، تعطيه كلماتك على سبيل المثال بيغنيها، حاولوا ابنوا نفسكم مع بعض. راحت أيام إنه لازم حدا يتبناني وهو اللي يدعمني التعلم الذاتي هو كل شيء، المجهود الذاتي هو كل شيء. بنصحهم كونوا عصاميين، اختاروا المحتوى الصح، المحتوى المفيد، طوروا أنفسكم بحيث تقدموا هذا المحتوى بأعلى جودة بتستطيعوا تقدموها، وجو أهيد. السوشيال ميديا مفتوحة، مو محتاجين قنوات ولا محتاجين حد. وأنا شخصيا يعني بالعادة هذه نصيحتي الدائمة. حتى أنا شخصيا إلي قناتي على اليوتيوب وعم بطورها، غير تواجدي في مكان عملي، تواجدي في قناة طيور الجنة، إلي قناتي الشخصية بقدم فيها المحتوى اللي أنا بحبه. وتعبت كثير عبين ما طورت نفسي ووصلت لهاي المرحلة، وبدعم أشخاص كثير بيحاولوا يطوروا نفسهم، بعلمهم، بساعدهم، هذا اللي بستطيعه. أما إني أجيب حدا أعينه في قناة أو أعينه في مؤسسة، مش بإيدي هذا الشيء. يروح يتوجه لإدارة القناة أو إدارة المؤسسة ويتقدم لهم طلب. أنا فنان ما إلي علاقة في هاي الأمور. ولكن زي ما حكيت لك السوشيال ميديا فتح الأبواب أمام الجميع. الصح إنهم يطوروا أنفسهم، يكونوا فرق أو فريق مثلا، من مثلا أنا كاتب بدي ملحن وبدي مغني وبدي عازف مثلا، أو مهندس صوت، أو ممكن هيك نجمع حالنا وننطلق بأعمالنا والناس كلها تشاهدنا. وياما في أمثلة كثيرة على اليوتيوب وغيره نجحوا من الأشياء. بتمنى لهم التوفيق طبعا جميعا. وطبعا ما ننسى من جد وجد، ومن سار على الدرب إيش وصل.
طبعا الحوار معك لطيف جدا مراد، شو رأيك تسمعنا شيء قبل نهاية الحلقة؟ الله يسعدك، والحوار معك أيضا لا يمل. شكرا على الاستضافة وعلى التوجه الراقي في طرح السؤال. شرفتوني كثير. وشكرا لكم لكل حدا حيستمع لهاي المقابلة. في نهاية المقابلة حاب أسمعكم شيء هيك من الأناشيد اللي لحنتها والعزيزة على قلبي، أنشودة أمي، شعر اللي كتبته تذاع على قناة طيور الجنة. أمي شعر اللي كتبته، أمي قلبي اللي رسمته، أمي شعر اللي كتبته، أمي قلبي اللي رسمته، أمي ما بيوفي حقها عمري لو إلها نذرته. كل لحظة تعبت فيها على راحة بالي، كل حرف حكيته زعلت ولا على بالي، كل لحظة تعبت فيها على راحة بالي، كل حرف حكيته زعلت ولا على بالي، طولة بال علي لا لا ما غابت عن بالي، طولة بال علي لا لا ما غابت عن بالي، لا بتزعل مني ونكدي ولا متذكرته، لا بتزعل مني ونكدي ولا متذكرته. أمي شعر اللي كتبته، أمي قلبي اللي رسمته، أمي ما بيوفي حقها عمري لو إلها نذرته. أنا كتير حابة أتشكرك على هذا الحوار اللطيف مراد. طبعا يا جماعة يلي ما بيعرف مراد، فمراد بشخصيته المتواضعة زي ما هو على الشاشة نفس الشي وراء الشاشة. فنورتنا الليلة مراد، وشكرا جزيلا إلك. شكرا جزيلا. على العكس هذا كلام من ذوقك. أتمنى أكون يعني مثل ما قلت يا رب، ولي الشرف طبعا، وشكرا لكم. كل الشكر مراد. في النهاية برجع وبحكي كل عام وانتو بخير، وما تنسوا الدور الأسري بيلعب دور كبير ومهم في الشخصية الفنية، والأسرة الأساس لتنمية موهبة أفرادها. اشتغل على حالك صح واتعب لتوصل وتشوف نجاحك قدامك. بنهاية حلقتنا كالعادة شكر خاص لطائل الضامن وفريق عمل السوسنة، وتحية لكم مني أنا دعاء وعلي. تصبحون على واقع أجمل، وإلى اللقاء.